مرحبا بكم متابعينا الأوفياء. باش يجيكم غير جديد اضغطوا زر الاشتراك وفعلوا الجرس باش توصلكم الفيديوهات أول بأول. Bonjour، السلام عليكم. الزوالي يحب يقول لكم كلمه، يقول لكم اخر كلمه. حبيت نقول لكم كلمة يا خوتي، نوجهها ربي، والله غير خطوا الناس يا خطوا الناس يا حنا نهجركم هجرا جميلا، كاين هجرا من هجرا، هجرا جميل. انا ما فيكيت واحد ستوديو في بويره باش نحكي لكم، والله غير ما c'est magnifique على بالك. هذه هي. عييت منكم يا اخو، والله عييت منكم يا خطوا الناس. حسني عيا منكم مات. ما نحن عيا منكم ونموت، غير ما تسيش راسكم كاع. حيوني. انا ماري.